أقول لو عايش نبينا وشاف إسلامه لقرر لكل منهم نحرا أو إعداما. أحاديث النبي تنفهم مقلوبي، وحتى القرآن وحوروا كلامه. أكو دين لما تفهمه تنعجب بيه، واحنا أول دين كرهوا بيه ناسه وإسلامه. أتينا لنصرة السنة، هيك يقول، وما حد أكلها غير السنة أصحاب العمامة. ذبح ونحر وأنواع تعذيب، يقول لك رافضي مرتد أو فرس حكامة. أتينا للفتح دخلناكم الإسلام، وقبلنا كنتوا بس بالهوية إسلام. لا، احنا اسلام اهل الدين، واسلامكم عبارة عن تنظيم وزي موحد وانتماء المجموعة معينة واقوامة. وخلصت شبابنا من الحد والرجم، وانتو شياطين بزي قندهاري وغطرة وبجامة، يتحجج على اللحية على الإيزار، وهو فيكة ومتهندس بهندامة. يشم ريحتك وين الله وبيك دخان، وانت عيونك تغطيهن بيوت هجامة. غزل إسلامي وما شايفة هيك أخلاق، كون انهجم بيتك فوقك هجامة. ولو شاف زوج يقود مرته من ثولة من الخمار، يعتقلهم يسلمهم بيد رجامة. والحاصل ياهو الشاف أبو الحسبة وما طلع بسلامة. ماضي يقرأ حرامي أو بواق غاز، وجاي ومسوي روحه ما طاخ قبلا حرامة. ولو ركب تاكسي طفي الراديو يقول بدعة مو من زمن الرسول، على أساس السيارة من صنع البخاري وتصدير أم سلامة. يا عمي أجر لك قافلة وجمل واذهب مهاجرا لأرض الحرامة، هناك الجهاد حق واجب قتل اليهودي شرفا لك ووسامة. ولو متت برصاص كافر ضامن جنة لك تنتظرك يوم القيامة. مو جاي تحارب لي مسلم وتحرر أرض حرة أب عن جد عن عمامة، وتفجر نفسك وانت تعرف قتل النفس أكبر حرامة، وتهجر شعب ما شاف راحة بيوم، وتخليه يحلم بدولة كفر ياخذ إقامة. عيشوا في فقر لأجل الإسلام، وهم دفاتر دخلهم بالمطاعم أكلهم وسيارات آخر فخامة. خلافة على منهاج النبوة، والخليفة اللي كان لو عنده قرصة خبز يوزعها بين الأيتامى، وخليفتنا اللي ما ندري عنه وين، وطلع ماضية بسجن غوانتناما، سوى ديوان زكاة يوزعها للفقراء، يصرف أمواله على سفراته والتخامة. مرة واحدة شفناه بالتلفزيون وحكانا نظامه، إذا جيناكم بالذبح والخمط ومع السلامة. واشكال سويتوا بينا، وحاسبتوا الطفل على الابتسامة، وبكتب اسم الغنايم بيوت الناس، وبيهم من ينطق شهادة، وبيهم من كان للمسجد إمامة. الحمامة إلها حوبة، لو خربت عشها تدعي عليك الحمامة. شلون اللي بنى بيته بدمه وجاب الغرض بكسرة عظامه، والقال داعش يا ويله تنصب مشنقته ويصلى بالرصاص من راسه لقدامه. واهل الموصل جينا نعلمكم غيره واحنا اصحاب الشهامة، وقطعتوا النت والدش والستلايت تقليدا للكفار والتشبه بهم حرامة، وانتم كل اسلحتكم مستوردة من اوباما، وحطمتوا العلم ولغيتوا من اشكال وصنفتوه اقساما، وفجرتوا الجوامع وحطمتوا التاريخ والادب والحضارات وكسرتوا الاقلام، والرايات صارت سود حزينه من الكذب، لغيتوا الوان الحياه ويا الوان الاعلامه. اتقوا الله، بسببكم جيش الصوارم ربنا ما نصر سهاما. العلة بيكم يا خويا، بزودكم ربنا سواها ظلامة، وغسلوا عقول الصغار حورية تنتظر بالجنة، وسلموا لكل منهم ناسفا حزامة، وكبير البيهم قاعد يضرب بهالثري ومتدثر ودافي بمنامة. لمن يحكي وياك تقول صديق وفطحل بالدين ومقنع كلامه، وتجي على الفعل عكس اللي قاله، تشب براسك ألف استفهام علامة. تشوف الحكي مسلم نبي، وتشوف الفعل سفاح ومتعطش للدمامة، وبعد كل هذا يصيح أتينا لنصرتكم أنجيناكم من الظلامة، ومن لا يرضى بخلافتنا. تسبى نساؤه، ومع مقابر المرتدين نسجل له الانضمام، ومن ينطق بربع حرف يسجن ويجلد، وحق لنا لداره الاقتحام. وقلب جندي، قلب جندي من الجنوب جانا، ماكو بقلبه فرقه، وقلب جردي، قلب جردي النذل من شاف الاسود مشكله. 16 فرقة من أرض جدي ومودع، وهاي وياك يا داعش الفرقة، ويا الجاي براية أمل رد الضحكة لموصلنا الحزينة.